السلام عليكم، كي داير البنات؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. البنات، اليوم جيت باش نهضر لكم على هذا القلم. جيت نهضر لكم على هذا القلم، فيه شحال من الفوائد على العين ديالنا. الا بغينا نكحلو العين ديالنا كنكحلو بهذا، كنشدو القلم كنديرو ليه هكا. شتي كي داير البنات؟ راه زوين هذا، على حسب مالين الحساسيه، على حسب احسن من داكشي اللي كيتشرى عند مالين 5 دراهم. مالين هذا راه صحي وزوين، ما كيضركش في عينك، كتكحلي به عادي. وهذا راه زوين، خرجته لينا الشركة ديالنا، وفيه شحال من حاجه، فيه هذا اللون، فيه هذا اللون الكحل، وفيه هذا اللون، وفيه هذا اللون، فيه الالوان كل وحده داكشي اللي فيه. اربعة الالوان اللي فيهم، فيه الكحل وفيه هذا الزرق. كما قلت لكم البنات، كاين الكحل وكاين الزرق وكاين هذا الابيض وكاين هذا البني. بجوج هما هادو كاملين البنات، كما قلت لكم راهم زوينين للعينين وما كيضروش، ما كيدير لك حتى شي حاجه، ما كيدير لك لا حساسية لا حتى شي حاجه.